سمك حصلش الشبكات زي ما الناس بتقول ان ما حصلش شبكات بتطلع في مصر عشان في اسعار ان هم اجمل وكيل بعد ما حصلت عمو كان ازاي؟ هم اجمل ما في كشفت عمو كشفت عمو خلاص سيد بترول يا محمد عامل ازاي؟ ده الجنب التاني ده البترول ده الجنب بتاع الباشا ده قصير مصفحه دي قدامك بس محمد ده قال لي يمين دي بقى ده